السلام عليكم، شلونكم متابعيني؟ شلونكم زينين؟ ان شاء الله تكونون بصحة زينة. اليوم راح اسوي لكم وياي چرك، بس شنو الچرك الا يجنن. هاي اني على طريقتي. طبعا عندنا هنا الطحين اثنين، عندنا شنو هنا؟ عندنا هذا. حتى على مود ونحط الزيت ونكررها شوية مي ونخلط نخلط نخلط لما يتجانس العجين ويصير توب. وهسه نبلش نعجن بدينا، بسم الله. وهاي عجناه، خليه يرتاح شوية عمود ارجع اعيد النوب عليه بالعجنة. عم يا اختي. خلصنا عجنة الكليتشة، عجنتها ما صورت لكم اياها شلون عجنتها النوب من جديد، وراح اغطيها حد ما تخمر. ايه يا شيخ، ايه يا شيخ. اقول لك خابرتهم ما حاجه تجون ولا بدلت والله انا وحلمت على يجي وخبر اقسم دكتور اخصائي، قلت له خابر، لا لا. بس نعزي احنا زين على مود هذا، بس والعزايز بعدهم يسولفون والله سوالف حلوه، نشاركهم ولا لا؟ وانا كل شغله نسويها له ويرجع. لا عادي، لا قالت لي العصر انت ايش ساعه اللي الملابس، الاجهزه الرياضيه، لازم نروح.